السلام عليكم ورحمة الله، يا أهلا وسهلا بيكم، يا رب تكونوا في أحسن حال. ما زلنا مستمرين مع شركة ميتابو الألمانية ومراجعة جهاز جديد، وفي ناس بتسأل الفيديوهات دي تعتبر إعلان؟ طبعا الفيديو يعتبر إعلان، وأنا بكتب في شريط الوصف إن الفيديو ده يعتبر إعلان للشركة اللي بيتم مراجعة المنتج ليها، وبكتب كذلك الروابط الخاصة بالشركة، فبالتالي ده يصبح إعلان للشركة. ولكن أنا بذكر ده من باب المصداقية، إما في بداية الفيديو أو في شريط الوصف. النهاردة معانا جهاز هو عبارة عن رابو، وفي نفس الوقت هو جهاز تخانة. تعالوا نشوفه ونجربه ونشوف مميزاته وكمان بعض الملاحظات عليه. دي مواصفات الجهاز: 2200 واط و6500 لفة في الدقيقة. مكونات الجهاز: ده الكفر اللي بيغطي الكاستير عشان يحمي ايديك من الكاستير اثناء تشغيل الجهاز، وبنتحكم فيه بالمفتاح ده، وكمان نقدر نرفعه وننزله عن طريق المفتاح الخلفي اللي ورا ده. كمان ممكن نقلبه للعكس خالص عن طريق اليد اللي هنفتحها دي. اما ارتفاع وهبوط الطاولة فبتحكم فيه من خلال اليد الحمراء دي، بقدر ارفعه واقدر انزله على حسب كم الخشب اللي عايز اكله في المرة الواحدة بالربو. المسطرة اللي في الجهاز قابلة للتحرك بالشكل ده، وكمان ممكن اتحكم في زاوية الميل بتاعها عن طريق المفتاح الخلفي ده، بتبدأ من زاوية 90 ولحد زاوية 45. واقدر كمان اتحكم فيها للامام والخلف على حسب حجم وعرض الخشب اللي انا هستخدمه. تعالوا بقى نجرب الزاوية المايلة، وليكن زاوية 45. دي كده نتيجة الشطف، زاوية 45 مظبوطة تماما. تعالوا بقى نجرب الناحية التانية، بس المرة دي هحط الكفر على الكاستير عشان بصراحة أنا كنت ناسيه. الكفر مهم جدا عشان لو ايدك اتزحلقت وانت بتشتغل هتخبط في الكفر ده، وبالتالي هتحميك من الكاستير. اليد دي واليد التانية لما نفكهم الاتنين هنقدر من خلالهم نشيل الطاولة أو الجزء اللي من الطاولة ده، ويظهر بعد كده التخانة. كمان نرجع المسطرة دي للخلف شوية عشان نقدر ندخل الخشب بحرية. الكفر البلاستيك ده هحركه بالطريقة دي واطلعه لفوق، واثبت فيه نظام شفط الغبار أو النشارة بالطريقة دي. بتحكم في ارتفاع وهبوط التخانة من خلال اليد دي، طبعا بقدر اتحكم بالملي. وكمان في عندك مسطرة مدرجة بتبين لك بالظبط سمك الخشب اللي انت هتحصل عليه.
دي كده كانت التخانة وطريقة استخدامها ودي النتيجة. خلونا بقى نرجع تاني للرابو ونعمل التجربة دي كمان عليه. لو عندك خشب الحافة بتاعته غير مستوية زي ده كده، عايزين نخليها مستوية وكمان نعملها مشطوفة بزاوية 45. خلينا يلا نشوف. كل الاعوجاج اللي في الحافة اتشال وبقت مستقيمة تماما. هنبدأ بعد كده نميل المسطرة على زاوية 45 عشان نشطفها. عرض الربوع حوالي 29 سنتي وطوله بالظبط حوالي متر، وده بيتيح ليك فرصة ان انت تقف في منتصف الربوع وتقدر تدخل الخشب من اتجاه وانت واقف تاخده من الاتجاه التاني. نيجي بقى للملاحظات على الجهاز. الجهاز معدل الامان فيه عالي قوي وده يعتبر ميزة ويعتبر عيب. الاجزاء المتحركة في الجهاز لازم تنحط في مكانها مظبوط قوي علشان الجهاز يقدر يشتغل. لو ما كانتش محطوطة تماما في المكان المحدد ليه الجهاز مش هيشتغل، ومهما ضغطت على زر التشغيل الموتور مش هيشتغل. الحاجة التانية وهي المسامير اللي بتتحكم في حركة المسطرة دي لازم أفكها واربطها بالمفتاح ده، والموضوع بيكون مزعج شوية لأن لازم أدور على المفتاح وأجيبه. جميل جدا ان يكون عندك جهاز فيه رابو وفي نفس الوقت فيه تخانة. الرابو عشان الناس اللي هو يعتبر زي فارة بس كبيرة، زي الفارة الكهربائية بس على كبير، ووظيفته انه يمسح سطح الخشب. اما التخانة وظيفتها ان هي تديك التخانة او السمك اللي انت عايزه للخشب، تحكم في السمك ده من خلال التخانة. اتمنى يا رب الفيديو يكون فيه استفادة. ما تنساش تدعي لي بالتوفيق والله يجزيه خيرا في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله. هسيب لكم روابط الشركة في شريط الوصف.